السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحاول ندير لكم الضمائر الشخصيه او لي برونون بيرسونيل. دونك شنو هما لي برونون بيرسونيل؟ لي برونون هادي راه او لي برونون بيرسونيل او الضمائر الشخصيه. الضمائر الشخصيه اللي هو je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S et elle avec S. المعنى ديالهم أنا، أنت للمذكر وأنت للمؤنث. il و elle هو المذكر وهي المؤنث. نو هي نحن، فو هي أنتم، و il avec S et elle avec S هي هم المذكر وهن المؤنث. دونك هذه هي الضمائر الشخصية. يعني نقول لكم شنو هما لي برونون بيرسونيل أو الضمائر الشخصية، تقولوا هي أنا، أنت أو أنت، هو أو هي. إذا أنا حاضر يعني هذا ضمير حاضر أنا. أنت أو أنت، أنت أو أنت راكم حدايا يعني تنتظر ضمير حاضر. مي هو أو هي، هو أو هي يعني غائب، يعني هو غائب أو هي غائبة كنهضروا عليه أو عليها وهما غايبين. إذا هذا ضمير غائب. نو نحن، احنا مجموعة جروب، دونك نحن هذا ضمير حاضر. فو أنتم، أنا معاكم، أنتم أنا معاكم بلوطو هي نحن. فو هي أنتم يعني أنا كنقول لكم أنتم، نتوما راكم حدايا يعني نتوما راكم حدايا يعني هذا ضمير الحاضر. il avec S et elle avec S اللي هم أو هن، هم كنهضر عليهم هم أو هن للمؤنث، هذا ضمير الغائب. إذا شكون ضمير الحاضر؟ هو je, tu, nous et vous. ضمير الغائب il, elle sans S et il, elle avec S. دونك باينه. اذا هذه اش كنسميها؟ هذه كنسميها جو و تو و il، هادو ثلاثه كنسميهم سانغوليي، المفرد. سانغوليي يعني مفرد، يعني انا بوحدي، انت او انت راك بوحدك، هو او هي راه بوحدو او بوحدها. نو فو il avec S، نو نحن مجموعه، فو انتم مجموعه، وهم او هنا راهم مجموعه. مجموعه يعني بلوريال، كتسمى بلوريال. بلوريال. دونك هاد جو كتسمى بروميير بيرسون حيت هادو اشخاص، حنا اشخاص. جو انا شخص، انت شخص اي انسي دو سويت. دونك هذا كتسمى بروميير بيرسون سانغوليي، الشخص الاول اللي هو مفرد. هذه كتسمى دوزيام بيرسون سانغوليي، هذه كتسمى ترويزيام بيرسون سانغوليي. عاوتاني في البلوريال يعني في الجمع كتسمى هذه بروميير بيرسون بلوريال، هذه دوزيام بيرسون بلوريال، وهذه تروازيام بيرسون بلوريال. صافي. دونك هذه هي الضمائر الشخصيه. اذا ملي نقول لك شنو هو الضمائر الشخصيه تقول لهم هي جو، tu, il, elle, nous, vous, il, elle avec S. هي انا، انت، انت، هو، هي، نحن، انتم، هم، هن. تقول له ضمير الحاضر هو انا، انت، انت، نحن، انتم. ضمير الغائب هو هم، هن، هو، هي. يعني ضمير الحاضر هو جو، tu, nous, vous، وضمير الغائب il, elle sans S, il, elle avec S يعني ديريكتومون. تقول له جو، tu, il, elle سانغولي اللي هو مفرد، nous, vous, il, elle avec S بلوريال جمع. يعني هادو كيكونوا جروب، هذا كيكون مفرد غير واحد. هذا تقول عليها بروميير دوزيام تروازيام بيرسون سانغولي، هذا تقول عليها بروميير دوزيام بيرسون بلوريال. دونك كلير يعني باين هذا المسائل. يعني اللي مهم هو دوك الدروس الاولى اللي صعاب شويه واللي فيهم تقال، اما هادو فريمون سهل مزيان. من بعد الضمائر الشخصيه غادي نشوفوا لو طون سامبل اي لو طون كومبوزي. لو طون سامبل اي لو طون كومبوزي. اذا لو طون سامبل راه ديجا قلتها لكم في اول فيديو. لو طون سامبل يعني لو طون سامبل لو طون كومبوزي كنشوفوا غير لو طون اللي كاينين في الانديكاتيف اللي هو الحاله ديال اليقين او التاكد فقط. اذا لو طون سامبل كاينين 4.
كاين البريزون وهذا الشيء ديجا رجعوا لي فيديو راني شرحته ما نوليش نعاودو. كاين لامبارفي، كاين الباسي سامبل. كل حاجه قلت لكم فوقاش كنستعملوها وشنو هي، و الفيوتور سامبل هذه بالنسبه لو طون سامبل. بالنسبه لو طون كومبوزي اللي هي الازمنه المركبه، الازمنه البسيطه. دونك لو طون كومبوزي كاينين 4 كذلك. المقابل البريزون قلنا هو الباسي كومبوزي. l'imparfait المقابل ديالو هو plus que parfait. تيليفيسيس هنا que تيليفيسيس plus que parfait. le passé simple يعني passé antérieur. futur simple يعني futur antérieur. bon correct clair d'accord. donc هادو لوطو كومبوزي علاش قلنا عليهم ازمنه مركبه هادو، حيت قلت لكم القاعده ديالهم كنقبط الاوكسيليير اللي هو المساعد سوا افوار سوا اتر. انا ديجا قلت لكم لي فيرب كيتكونجيغاو في افوار اي لي فيرب كيتكونجيغاو في اتر، وكنزيد عليهم البارتيسيباسي ديال داك لو فيرب. دابا في تصريف الافعال ان شاء الله كل فعل نعطيكم البارتيسيباسي ديالو بواحد لي تكنيك ساهلين باش ما عمركم تغلطوا فيهم. مزيان. دونك غادي ندير دي زيكزامبل يعني امثله باش نعرفوا شكون هما لي فيرب اللي هما طون سامبل وشكون هما لي فيرب اللي هما طون كومبوزي. مي باش تعرفوهم خاصكم اوبليجي تكونوا عارفين لو طون سامبل لي طون اللي فيهم و لو طون كومبوزي لي طون اللي فيهم. بون اكزامبل او لي زيكزامبل باش نكون كملت لا باز ديال لا كونجيغيزون، لا باز اللي خاصكم تفهموه اللي بيه تقدروا ديك الساعه تصرفوا الافعال وانتم فاهمين شنو كديروا، يعني عارفين علاش داك الفيرب غنصرفوا في الانديكاتيف، علاش غنصرفوا في الانفينيتيف، علاش غنصرفوا في البريزون، علاش غنصرفوا في لامبارفي. هادشي كله تكونوا عارفينه، تعرفوا علاش هذاك كنكونجيغو في افوار، علاش يعني هاد المسائل مهمه بزاف. دونك لي زيكزامبل Premier exemple مثلا غادي نقول ياسين est parti en France. يعني ياسين ذهب إلى فرنسا. ياسين ذكر هو غائب. ياسين هو ياسين. إذا هذه هي إيل ضمير الغائب و إي يعني هذه بحال إيلي. دونك إيلي بيان سور دابا مازال ما درناش تصريف الأفعال ديال لو فيرب إتر مي غاديرو غادي تفهموا. مي دابا نتوما ركزوا معايا غير باش نعرف لو فيرب واش طون سامبل ولا كومبوزي. إذا لو فيرب بعدا فين هو؟ ياسين إي بارتي أون فرانس. إذا لو فيرب هو بارتي اللي جايه من لو فيرب بارتيغ. ولكن علاش ولات بارتي؟ حيت ياسين هو ضمير غائب إيل و إي هذا راه أوكسيليير إتر. إذا هذا راه أوكسيليير ياسين إي اللي هو إيلي. هاد إيلي هو أوكسيليير إتر. إذا أوكسيليير إتر يعني دابا أوكسيليير وزدنا عليه البارتيسيباسي ديال لو فيرب بارتيغ اللي هو بارتي. البارتيسيباسي ديال بارتيغ هو بارتي. إذا الفيرب منين كيكون قبل منه أوكسيليير سوا أفون سوا إتر، هنايا إلا لاحظنا بأن هاد بارتي لو فيرب بارتي حنا صرفناها في الباسي كومبوزي، حيت إيلي كونجيغينا في لوكسيليير إتر حيت هاد بارتي بعدا من ضمن الأفعال ديال هادوك لي 14 فيرب اللي عطيتكم، وقبل منها قلنا أوكسيليير. إذا في هاد الحالة هاد الفيرب غيكون طون كومبوزي تي سي طون كومبوزي. داكوغ. المثال الثاني جي ترافايي en vendeur dans un magasin. Par exemple, j'ai travaillé en vendeur dans un magasin. Donc le verbe أول حاجة كنشوف le verbe فين هو travailler. لاحظتوا travailler. قلت لكم في les verbes du premier groupe كاملين ER كنحيدو R وندير E accent. يعني أنا فهمت بأن هنايا هذا هو البارتيسيباسي ديال le verbe travailler. إذا البارتيسيباسي قبل منه خاصو يكون auxiliaire soit avoir soit être. بيان سور travailler ماشي من ضمن الافعال 14 يعني كتكون جا في افواغ. هذاك علاش اوكسيليير افواغ بالنسبه للبريزون هو جي. اذا الفيرب قبل منه اوكسيليير سوا افواغ سوا اتر. هنا لقينا الفيرب قبل منه اوكسيليير اتر هو الي
قلنا هذا تو كومبوزي. كذلك هذا قبل منه اوكسيلير اللي هو افوار حتى هذا راه تو كومبوزي. علاش؟ انا نقول لكم علاش هذا تو كومبوزي، حيت قلنا هاد ايلي اوكسيلير وزدنا عليها البارتيسيب باسي دو فيرب. اذا قلت لوكسيلير بلس بارتيسيب باسي يعني ديما كنطبقها في التو كومبوزي اللي فيها 4 لي طون. باسي كومبوزي بلس كو بارفي، باسي انتيريور فيتور انتيريور. دونك هاد البارتي فصنفتو بيان سور كو إلي يعني صنفتو يعني إلي يعني صنفتو في الباسي كومبوزي. صنفتو في الباسي كومبوزي، والباسي كومبوزي فين كاينه؟ كاينه في لو تو كومبوزي ماشي في لو تو سامبل. هذاك علاش هذا الفيرب قلت عليه لو تو كومبوزي. ترافاي قبل منه قلنا اوكسيليار، اذا هذا مركب ماشي بسيط. هذه اول حاجه. ثاني حاجه جي يعني هذا الاوكسيليار صنفتو فين؟ يعني نورمالمون صنفتو يعني هذا في الباسي كومبوزي كذلك، يعني الفيرب ترافاي تبغى صنفتو في الباسي كومبوزي. اذا بما ان صنفتو في الباسي كومبوزي والباسي كومبوزي كاين في لو تو كومبوزي، اذا هذا لو فيرب هو لو تو كومبوزي. الفيرب التالي جو ترافاي ا ليكول. جو ترافاي ا ليكول انا اعمل في المدرسه. مثلا هذه انا اعمل بائعا في محل الملابس. هذه انا اعمل في المدرسه. لو فيرب هو ترافاي، هذا هو لو فيرب. قبل منه ماشي اوكسيليار بيان سور، قبل منه ضمير. ما كيهمنيش الضمير واش يكون غائب ولا حاضر. منين يكون الفيرب قبل منه ضمير هذا كيتكونجيغا هذا طون سامبل تي اس. يعني علاش؟ حيت هاد جو ترافاي نورمالمون غادي تصرفات في البريزون، والبريزون فين كاينه في لو طون سامبل. اذا هذا الفيرب هو لو طون سامبل. اذا اون جينيرال منين الفيرب يكون قبل منه اوكسيليار سوا افوار سوا اتر، بحال هذا اوكسيليار اتر، بحال هذا اوكسيليار افوار، هذا الفيرب كيكون طون كومبوزي. حيت tout simplement هذا تصرف في الباسي كومبوزي، والباسي كومبوزي كاين في لو تو كومبوزي. الفيرب ملي كيكون قبل منه ضمير حاضر ولا غائب، اذا هذا يعني لو طون سامبل، حيت صرفتو في البريزون والبريزون كاينه في لو طون سامبل. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لو طون سامبل لو تو كومبوزي. بهذا نكون ساليت لا باز ديال لا كونجيغيزون. اذا الحصه الجايه ان شاء الله ندوز ديريكتومون التصريف ديال الافعال المجموعه الاولى والثانيه والثالثه لي زوكسيليار في جميع لي مود وفي جميع لي طو. شكرا على التتبع ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو الماكسيموم مع الناس باش يستافدوا.